عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو ان شاء الله نوريكم كيفاش تمونطيو الصمطة ديال السروال ولا الفالدا ولا اي حاجة بغيتو. طريقة المونتاج ديالها راه سهلة وبسيطة، تبعوا معنا الشرح حتى الاخر، وما تنساوش j'aime و commentaire اشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. ودابا نبداو على بركة الله. بالنسبة للصمطة ديالنا هي هادي، كنطويوها على جوج، شبروا النص العبار النص ديال الصمطة على هاد الشكل هذا. من بعد كنجيبو لاستيك ديالنا، كنحطو الجهة الأولانية، كنطويو على هاد الشكل هذا، كنجيبو الجهة الثانية ديال لاستيك ديالنا، كنعملو واحد point d'arrivée على هاد الشكل هذا. من بعد كنفتحو الصمطة ديالنا، كنعملو لها واحد ال glaçage هنايا، كنمشيو على الحاشية مع الحاشية ديال السيك، كنحاولوا ما نشبروش السيك ديالنا بالخياطة. وهذه هي النتيجة النهائية ديال الصمطة ديالنا. الصمطة هادي كنلصقوها مع بياسة.